ان شاء الله جربتكم occasion، نحبكم قاعدين position قدام التلفزيون تتفرجوا في l'émission. لو راس مال الجبال لو تمساح النجوم، كي يشد في القفص يا حبيبي عفوس، كيف يشدك في ال couloir يا حبيبي عالنواه. انت نايب ولا وزير، انت شايب ولا صغير، فنانين ومشاهير. عاد خلينا نشوفوا اش باش يصير. ديروا زيتون وقصاص، عيط من الغلاس اللي يصيحوا واللي يدوخوا واللي يغنوا عبوا خوك. العبد اللي وساح مصباح الكل ياخذ التمساح، التمساح condition l'occasion ال promotion ال position ال promotion ال maximum. هذا تمساح قداك في ال mission. شنو قلت؟ وانا شبيكم ما عيطوليش؟ شنو ما عيطوليش؟ خفت نجيب معايا الجيش. لا ما يسالش يا سيدي، تمساح هو الكل طبل طبال. صحة شريبتكم ومرحبا بكم في حلقة اليوم من التمساح. حلقة اليوم باش نشوفوا فيها مواجهة غير عادية بين التمساح وبين أسد المجلس التأسيسي إبراهيم القصاص. زعما القصاص باش يتحلى بنفس الشجاعة اللي وراها قدام مصطفى بن جعفر، ولا التمساح هو اللي باش يوكلوا الظلم؟ Bonjour. Vous êtes le chauffeur ou quoi? Non, non. Qu'est-ce que c'est ça? Non, parce que j'ai appelé tout à l'heure, donc l'ambassade m'ont dit qu'il y a un chauffeur qui va venir prendre le propos. Je sais pas. Vous trompez d'étage. Hein? Non, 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 non. Laisse-les là-bas. Laisse-les. Quoi, je vais descendre? Laisse, non. Laisse-les là-bas, s'il vous plaît. C'est chez moi là, monsieur. Laissez-les là-bas, s'il vous plaît. Mais qu'est-ce que vous me dites là? Qu'est-ce que c'est ça? C'est quoi? C'est un croco. C'est un croco. Oui, un croco. C'est un animal méchant. Non, pour toi peut-être méchant, mais pour moi non. Et pour moi, je ne le connais pas. En tout cas, j'ai acheté des appartements, etc. Ce qui est pour lui. J'étais en bas, tout le temps depuis mon mère. Je vais appeler le chauffeur. S'il vous plaît. Je vais appeler le chauffeur là, parce que je ne peux pas. Ça vient du maire que j'attends l'ascenseur là. C'est quoi cette délire là? يا ودي تعالى واحد جا تمساح وقاعد لا سيدي سيدي مش والله نقضي لكم عليه راني. لا لا طابق طالع. لا لا طابق طالع. يا ودي واحد هو انت عندك انت تمساح تعالى جاي. انت فانا طابق تو. الطابق الثالث ولا وين ماشي الطابق الثالث؟ عدي الثاني طيب شيء الى اللقاء. يا ودي ما تجاوبني صوصيره صلاة. الو الو الو. ما الحالة؟ جادد على الصوصية اللي عملتها في راعية. S'il vous plaît, monsieur, je vais descendre. تي برا اقلب قدامي. برا الهز بتاعك اقلب منظرك ماني. Qu'est-ce que c'est là? الهز بتاعك نذبحك انت وياه. Vous êtes chez moi là. Attendez là. استنى هات انا نذبحه لك تو قدامك. Non, non, vous pouvez pas. هات انا نذبحه قدامك، هات انا نذبحه لك قدامك تو. هات انا نذبحه لك قدامك. Qu'est-ce que vous faites là? تو نذبحه لك قدامك. Faut faire attention, monsieur. Vous devez savoir avec qui vous parlez là. Vous êtes chez moi là. Qu'est-ce que vous faites là? Vas-y, je vais descendre. يا ودي تعالى يا ودي ديك ربي نذبحوا لها بوصل. هابط الاسانسير، كانت عندنا اشكالية صغيرة في الاسانسير. لا اشكالية قتلني الحر وهو حاط لي تمساح قدام الاسانسير. مش حاط تمساح يعني لان اجنبي مش قاعد يكلمه باقي نذبحه هو تمساح حتى. المشكلة الطابق الثالث هذاك ما نطلعولوش، مش مشكل سامحنا تو نهبطوك للثاني. باش يجي يذبح هذا تو تا السكين هذاك يقص بيه في الظرف. يا ودي برا Tu ne descends jamais. Quoi? Jamais tu ne descends de ton ascenseur. Pourquoi? Parce que je suis... Je suis pas chez toi. Hein? Ok? Tu es chez moi. Non. C'est mon pays. Non. Tu es étranger. Tu es étranger. Allez, prends ton passeport et dégage. Ah, quoi? Dehors de la Tunisie. Quoi? L'ambassadeur qui te donnait un visa en Tunisie, c'est un fou, grand fou. Vous êtes fou. Quand vous me parlez comme ça, vous êtes fou là. Vous êtes chez moi. Mais toi, c'est un fou. Chez moi. Tu prends un animal très méchant. Moi, j'aime cet animal. C'est un sauvage, ça, comme les lions. Il y a des enfants, il y a des femmes. Là, c'est déjà noté. C'est déjà noté un étage privé. Il faut bien lire, moi. C'est un local de TV. C'est un local ici. Quel local? Local TV tunisien. Il est resté, ça fait un an maintenant, ok? Un an en Tunisie. Moi, je suis ici, je suis ici depuis. Ça m'intéresse pas. 3000 ans. Ça m'intéresse pas. Tu es chez moi là. Toi? Oui. Moi, je suis tu es chez moi. Tu es fou aussi. Tu es fou. Quand tu penses comme ça, tu es fou. Parce que je l'ai acheté avec mes propres sous. Et personne ne peut sortir d'ici. Moi, demain. Tu peux me rembourser. Tu peux me rembourser. Non, non, non. Tu vas quitter la Tunisie demain matin. Tu vas dégager dehors. Tu es le président quoi? Pour me dire dégage. Je suis. Quoi? Quoi comme ça? Le président. Quoi? Tu es plus que le président? Oui, oui. Ok, demain on verra. Je vais appeler mon père et tu vas voir là, qu'est-ce que tu racontes là. Toi et ton père, c'est deux fous. Deux fous étrangers, on a acheté des appartements ici, on vit avec un croco et tu peux rien faire pour nous. Tu viens en Tunisie, tu viens très gentil, d'accord. Tu fais les méchants, je te frappe avec mon pied. Ouh. Oh là là. يا ودي يهديكم ربي تعالوا ولا لا لا ركبه هنا. انا طلع له انا طلع له انا طلع له. ليش طلع لي يا ودي؟ انا متت بالسخانه وهو جاي هايب علي بتمساح، رانا ذبحنا التمساح ونذبحه هو فوق راه. والتمساح اللي عنده ما فهمتش. يا ودي هذا جاي مش متربي اصلا، كان بابا ambassadeur انا اللي اعطاني فيه. ديما نفس اللغة هذيك عملها العباد، قسما بالله البارح شوية قتل واحد. صار اللغة هذه تتكلم مع العباد الاخرى. ديما كل يوم نفس الحكاية عمل هذاك. هاي نذبحوا لك يعني وتحمل مسؤوليتها هذا. لطف ربي. قول له يرزي، قول له العهد هذاك مشيت تهيب على بفلوسك. صحيح هذاك اللغة انا يجي متربي تونس اهلا وسهلا نحطها في قروسنا، ما يستغلوش الطيبة نتاعنا، يتبرب علينا. coup de pied dehors ما حاجتناش بيهم. تعرف البارح اش عمل لي انا؟ اش عمل لي؟ جبت كرهبه حطيتها واش بيكم انتم؟ واش بيكم مضحيين؟ كيفاش جاب كرهبه؟ كيفاش مخلينا ندخل ال local؟ مش ثم ولاد صغار، مش ثم بنات تخاف هنا. مش شاريه ال local عنده تو قريب 3 سنين. هو شاريه بفلوسه. فيه وفلوسه غدوه نكلموا وزارة المالية بابا عنده الفلوس تشرحوا له. يا جدي بابا مازالت لغة باباي عنده فلوس ولغة جدي عنده فلوس في تونس. لا يمشي يطيب بهم التالي فلوسه يا ودي. بالله العظيم تسمعني سيدي. اهم منا من الفلوس. اسبوعين الثاني جاب مرته وصغارها. انت شايف الانسان تو غاديك يلعب بلاطة كان يشوفوا التمساح هذا شو يعملوا ولا؟ بالله العظيم هذا احنا نشكو به البوليس. انا قلت له لا بوليس هو السلطة علينا في البلاد، البوليس بتاعك حتى نذبحوا لك. انا مستعد قلت لهم نكلم سي منصف المرزوقي نقول له جي، قال لك مش منصف. ما هو المنصف المرزوقي؟ ما عندوش صلاحية، حتى صلاحية طرد تمساح من تونس ما عندهاش. بربي قيم. تنكلم حماد الجبالي ما يجي يقتله. انا حماد الجبالي لا بيك انت محسوب. تنكلم الغنوشي. يبحر والله يتعشى. تنكلم الغنوشي. بلا انا الغنوشي رشيد ولا شو اسمه؟ رشيد الغنوشي تنكلم. والله ايش دخله في الحكومة اصلا؟ هذاك رئيس حزب ما عندهاش حق يتدخل في الحكومة اصلا. وقال لك يهز الهواء غادي. هو قال لك اعطوه passeport وقال لك خوضه والله. Monsieur, s'il vous plaît. من هو؟ Je suis très respecté avec vous. تربى شوية اسمعني نتكلم في الراجل في التليفون بشوي. Mais tu vas pas passer un dîner pour l'appeler, hein? شوف نعم بول. تي بشوية انت شبيك انت هكا اللي وقتك تكبر انت تدز فيك وفلوسك. Ouais, tu fais comme dégage avec ton argent. Ouais. Tu peux pas me dire dégage, hein? Je suis pas. Oui, oui. Moi, mon nom est Kassas. Qu'est-ce que ça veut dire? Pour toi, dégage avec ton père. Qu'est-ce que ça veut dire? Avec tes argent. Demain, vous venez demander donc. Demain, pardon. Demain, au moins, en face de l'ambassade. Avec ton père et avec ton argent. Ok, je te laisse. Vas-y. Hein? Allez, je vais descendre. S'il vous plaît. بالله ذبحوا لك تو. بالله ذبحوا لك تو. بالله ذبح. هاي. S'il vous plaît, je vais descendre. هاي. ماكش مصادق. S'il vous plaît. حتى توا القصاص ما خافش من ال animal méchant، لكن الحكاية باش تتطور وقريب تتحول ازمة دبلوماسية بعد الفصل. Allez, je vais descendre. S'il vous plaît. بالله ذبحوا لك تو انت. بالله ذبحوا لك تو. بالله ذبح. هاي. ذبح. S'il vous plaît, je vais descendre. هاي. ماكش مصادق. S'il vous plaît. Monsieur. نذبحوا لك تو، والله نذبح، والله نذبح. فما والله نذبح. هذا حيوان ما يعيش حتى ايضا والله نذبح. Ok, je vous respecte. والله نذبح. S'il vous plaît, monsieur. Comme un mouton. Je suis très méchant. Oui. Moi aussi, je vous Je ne respecte. perds monsieur. pas de Je ça vous d'un respecte. lion, Je vous d'un respecte, tigre. monsieur. Je vous respecte. Moi, le tigre tunisien. Tu as compris ça? J'ai jamais entendu parler. Allez, dégage avec ton Je vais descendre par là. poubelle. Je vais descendre par Non, l'ascenseur. il y a des enfants ici, en dessous, Oui. et tu ne descends pas. Je vais descendre que par là. Et fais un téléphone à ton père. Je vais voir comment faire ton père. Comment vous appelez? Parce que je vais lui dire en tout cas. Dis à ton père, et à Marzouki, et à Jbali, et à Ben Jafar, et à tout le monde. Qu'est-ce que je raconte? Qu'est-ce que c'est ça? يزي باهي يا كرم. Tu es fou, non? Tu es comme ça, Je vous respecte, monsieur. Je vous respecte quand même. Tu le prends avec un... Non, non, non. Ne touchez pas là. Allez, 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 dégage. Toi, tu es un homme très fou. Il n'y a pas... il n'y a pas comme ça, c'est-à-dire ça. S'il vous plaît, je peux répondre? Vous allez répondre. Je pense que... S'il vous plaît. تعال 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 يا بنت البخورة. بالله انا طيب راني مسحت عليه والله سحت عليه حيوان والله لا اقسم بالله لا. تعال يا شيخ يا راجل تعال ما تخافش يا رجال تعال ما تخافش. انا مسحت عليه والله البخورة. القصاص طلع ذباح وهرب حتى التمساح. زعما التمساح ما يحبش السياسة ولا طلع من جماعة الترويكا؟ شنو حيوان شنو حيوان؟ جبت لي سكينه باش نقتلو. والله لا بحوله والله العظيم كنت باش نقتلو. والله لا بحوله. انت بالله العظيم تنات تمساح تنقص راسه فما تذري بالله العظيم تاكل في الظلف. تناك ابراهيم القصاص تناكلهم مطبقه بلحم التمساح ما شنو فما. يدور تمساح يدور ويا ابو سفاح يا ابراهيم ويا قصاص يذبحوا بالراحه. القصاص يحب تمساح مشوي مصري وكمونية يعمل من جلده صباط وشهديه المحرزية. بالله العظيم تنا جلدة نسلخة تنعمل بيه صباط نهديه بن جعفر وسطوش لمحرزية غير يعفوا عليا فما. مش عارف ولدتني الفرنسية توليدة. الفرنسية مش عارف. ابراهيم القصاص اليوم طلع قصاص لانه هدد التمساح انه يقص له راسه. لا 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 صدقا انا ما نخافش يعني طبيعتي وكاكا ما نخافش يعني فما اما حصلتوني تحصيلها سمحه استر ربي ما شرطتش الوليد هذاك لان انا انفعالي طبيعتي يعني ما نرجعش يعني فما. اي سكينه فوق سي ابراهيم القصاص ايش تعمل؟ لا هذه طبيعتي يعني من صغري عندي سبحان الله يا اخي. كيفاش تحق لها سكينه؟ والله هي مش سكينه كبيره لما هي تشوفوها مسير عادي جدا يعني. بالي تطلع سكينه كبيره. لا لا انا قلت باش يمد فرد. قالوا عندك كلاشنكوف قالوا عندك كلاشنكوف. اي فما فيديو قالوا عنده فرد ولا. هذه الاستعمالات الكل ولد عمي يحتاجها تو في موقف زي هذا انا هذه تصلح هي. تمساح ولا تصلح. لا تردوا سلاح ابيض وكيفاش يدوروا بسلاح. oui كيفاش باش تذبح تمساح سيدي؟ نذبح والله نبرك والله نبرك عليه بركابي ونقص له راسه. ها جيبها تو هذا جيبها تو. هاي برا هبطه تو لك ما ذبحهاش هذه مش القصاص. تمساح راه فمه. لا ذبحه تو نجيب لك راسه نحطه لك في البلاتو. واضح. سي ابراهيم يعطيك الصحة. مرحبا. طلعت بالرسمي قصاص. نحبكم قاعدين position قدام التلفزيون تتفرجوا في l'émission. لو راس مال الجبال لو تمساح النجوم كي يشد في القفص يا حبيبي عفوا راس كيف يشدك في ال couloir يا حبيبي عالنوار. انت نايب ولا وزير انت شايب ولا صغير فنانين ومشاهير عاد نشوفوا واش باش يصير. ديروا زيتون وقصاص عيط اثنين ونص راس اللي يصيحوا واللي يدوخوا واللي يغنوا عقبوا. تمساح هو الكل طبل طبال.